يا صباح الخير، يا صباح الأمل، يا صباح التفاؤل، يا صباح معطر بذكر الله. جمعة مباركة علينا وعليكم، على الأمة الإسلامية، بالخير واليمن والبركات. صباح الفل حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. بحبكم في الله. متنسوش بقى تحطوا لي لايك كده حلو وكومنت حلو من قلوبكم. ما تنسوش تصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي، يا سيدي، يا شفيع، يا رسول الله. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. اللهم امين يا رب العالمين. متنسوش بقى تحط لي لايك وتحط لي كومنت حلو كده من قلوبكم، ولسه ما اشتركش يشترك ويفعل الجرس. بحبكم في الله. ربنا يديمكم نعمة في حياتي، ما تحرمش منكم ابدا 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 ابدا. اللهم امين يا رب العالمين. ربنا يرزق كل مشتاق بالذرية الصالحة يا رب. اللهم امين يا رب العالمين. طبعا يعني بصوا، ما انا ملبوخة جدا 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 اليومين الفترة دي. وطبعا انا تعبانه، بجد تعبانه جدا جدا جدا، مش اوصف لكم. يعني مش عايزه اتكلم كتير عشان انا ما بحبش ان انا كتومه شويه، يعني انا كتومه، يعني ما بحبش ان انا اتكلم. فالحمد لله والفضل لله. يعني مش بحب ان انا اقول فيا ايه وفي ايه. فادعوا لي كده ربنا يقومنا بالسلامه، ويرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه. طبعا انا بغيب عنكم، انا مش قادره اصور اصلا، ومش قادره ان انا يعني ممكن اصور فيديو بعد فيديو كده يعني. فعشان مش هغيب عنكم، وعشان ريتش القناة برضو، وعشان القناة، عشان انا تعبت فيها جامد جامد، وتعبت فيها اوي والله العظيم. وربنا اللي عالم، مش اللي حواليا، مش الناس اللي عالمة انا تعبت فيها قد ايه. هم فاكرين ان الموضوع سهل وبسيط، لا مش سهل خالص. فانا تعبت فيها، وعشان ربنا يرزقني فيها باب رزق لولادي. طبعا انا دي يعني هيبقى عندي كمان، يعني كمان طفل يبقى 3. فربنا يرزقني يا رب ويعين ابوهم ويقويه. وفي حاجات تانية برضو في حياتنا، بس انا مش بطلع واقول واتكلم، محبش اتكلم. فطبعا في حاجات تانية ربنا يرزقنا يا رب. جوزي كمان ليه بنت تانية غير رهف وريان واللي في بطني، فربنا يعيننا ويقوينا يا رب. اللهم امين يا رب العالمين. وطبعا بتاخد نفقه وكلام من ده. فربنا يعيننا ويقوينا ويرزقنا يا رب، ويرزقني برزق ولادي. اللهم امين يا رب العالمين. ويرزق الجميع ويرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه يا رب. اللهم امين يا رب العالمين. ويقومني كده بالسلامه ويخليني لولادي. اللهم امين. دي اللي انا طالباه من ربنا، مش عايزه غير الستر والصحه، ويخليني كده لولادي. وانا راضيه باقل قليل، يعني اقل حاجه انا راضيه بيها. وربنا ما يحوجنا لحد يا رب ابدا. اللهم امين. مش يحوجنا غير لربنا. اللهم امين يا رب العالمين. مش يحوجنا غير ليك يا رب، مش يحوجنا غير ليك يا رب. اللهم امين. فطبعا انا قلت طبعا ايه، لازم اروق الدنيا كده حواليا، لان انا امي وابويا متوفيين، الله يرحمهم يا رب. ما تنسوش تدعوا لابويا وامي وامواتنا اجمعين، وينصر شهداء وينصر غزة، ويرحم شهداء غزة وفلسطين. اللهم امين يا رب العالمين. ربنا ينصرهم نصرا جميلا. اللهم امين. طبعا يعني مش لازم اشوف هعمل ايه. لازم كل حاجة تبقى متروقة حواليا، حتى لو لسه طبيعي او قيصري. آم، يبقى شقتي رايقة برضو. اطلع هدوم الشتوي بتاعت ولادي، اظبط الدنيا كده حواليا. طبعا مش تبصوا على الهدوم اللي ورايا دي، واشوف الصغير ايه واللي هينفع لولادي ايه واللي مش هينفع. طبعا انا والصغير انا طبعا بشيله كده واطلعه برضو لاي حد انا عارفاه او كلام من ده، لان مش هيستنى اللي جاي. يعني الفرق كبير السن من ريان واللي جاي 5 سنين. طبعا الفرق كبير جدا. فنوزعهم لله، حاجة لله يعني وكده طبعا. واللي هينفع لريان وهينفع لرهف برضو هعمله لهم. وربنا يعني ويقويني يا رب كده ويكرمني وينتعني بالسلامة. واجيب لهم برضو الغيارات الشتوي وكل حد غيرين وكده يعني. فانا قلت اما نظبط الدنيا واطلع هدومهم الشتوي، عشان مش طبعا الهدوم دي كلها صغيرة على ولادي اصلا، اللي انا احطها في الشنطة دي في الكيس دي. اشوف اي حد هدهم لهم وكده.
وبعد كده اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. روقت الهدوم كده، وكنت برضو غاسله فرشة الركنة وغاسله الحته حواليا، يعني بصوا مروقه الدنيا. طبعا انا هعمل فيديو كامل لترويقتي في الشقه، انا هفرشها اصلا يعني. جمعه مباركه علينا وعليكم يا رب، على الامه الاسلاميه. هفرش شقتي كلها قبل مولد برضو. انا مستنيه حبايبي، انا مش عندي يوم متحدد للميلاد، انا في اي وقت ممكن اولد، لان انا كنت بولد طبيعي، بس مش عارفه المره دي الموضوع هيبقى ايه بصراحه. فالله المستعان. فالله المستعان، زي ما ربنا يأذن. انا راضيه طبيعي قيصري، انا راضيه الحمد لله. انا بالنسبه لي القيصري اسهل بكتير بصراحه يعني. مش الطبيعي، لان انا بصراحه بتعب جدا جدا جدا. وربنا يكون معايا يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. وربنا ينفع كل حد يا رب، يقومه بالسلامه يا رب، يقومه بالسلامه كده، ويخلي له ولاده. فطبعا انا هرص هدومهم وفي دواليبهم واظبط الدنيا. طبعا انا ما اشتريتش هدوم للبيبي اصلا للي جاي. عشان ولاد اختي ادوني هدوم. بس طبعا انا احتمال اشتري بس ايه غيرين كده، لان ايه احنا دايما عندنا كده في الارياف. المفروض اللي يتولد مش يلبس هدوم جديدة يعني. ده عندنا مش عارفة يعني. عند الناس التانية بيجيبوا هدوم جديدة، فانا برضو هشتري قبل الولادة بعد الولادة حسب يعني. يعني وبالنسبة برضو عشان الظروف والكلام ده، لان اليومين دول الحكاية الحمد لله والشكر لله والفضل لله. ربنا يعيني كده واجيب حتى لو طقمين بس. طبعا الاستاذ ريان طالب مني كيكة من زمان بصراحة. عايز يعني انا بعملها على طول، بس ريان عايزها، بصوا لو كل يوم عايز كيكة. بيحب الكيكة، مرة اعملها شوكولاتة مرة اعملها سادة. كده يعني. فريان كان طالب مني كيكة. بصوا انا عملت الكيكة دي وخلصت، وطالب مني كيكة تاني امبارح يعني. قلت له لا. انا عندي حبايب رجليا ورمة خالص. انا مش عارفة يعني، هي مش كانت ورمة الفترة اللي فاتت، كانت من شهر كده كانت ورمة، وبعد كده فكت، وبعد كده بتورم خالص، مش بقدر اقف على رجليا في المطبخ، مش عارفة ده تقول حمل او زلال. فانا عايزة برضك اروح احلل قبل الميلاد. طبعا انا مش عنت عارفة بصراحة، انا خلصت التاسع او لسه ليا كام يوم في التاسع. والله بصراحة انا مش عنت عارفة خالص الدكاترة، لان انا رحت لثلاث دكاترة. انا رحت للتلاتة، انا ماشية مع دكتور اللي انا ماشيه معاه قال لي انت كده خلصت التاسع، وفي دكتور لسه اسبوع، ودكتور لسه بيقول بعد 10 ايام. فانا مش انت عارفه. فربنا يكرمني يا رب. وادعوا لي كده دعواتكم الجميله، دعواتكم اللي بتكبر الخاطر، ربنا يكبر خاطركم جميعا، اللهم امين يا رب العالمين. وايه ويسهل كده ولادتي كده في ساعه رضا، اللهم امين يا رب العالمين. يرزق كل مشتاق يا رب، يا رب يرزق كل مشتاق يا رب، يا رب يرزق كل مشتاق يا رب. اللهم امين يا رب العالمين يا رب. يخلي لكم ولادكم اللهم امين، وتشوفوهم في احسن حال. اللهم امين يا رب العالمين. طبعا الكيكه الاقتصاديه بتاعتنا هي كوبايتين ونص. انا مش عارفه بصراحه، انا بصوا انا بعملها يعني كوبايتين مره، 3 مره. البيضتين بس مش بكتر. كوبايه الا ربع زيت، كوبايه سكر، كوبايه حليب، بس مش اكتر. عشان او كوبايه وربع طبعا انا عملت الكيك ودخلته الفرن. وطبعا هعمل الصوص بتاع الشوكولاته اللي هحطه ازين بالكيك من فوق. هي طبعا كلنا بنعرف نعمل الكيكه، وعملتها قبل كده كتير جدا. طبعا ده الصوص بتاع الشوكولاته، كلنا بنعمل الكيكه، وكلنا عارفين بنعملها ازاي. طبعا الخله دي ما بتحطها كده بعد نص ساعه تطلع معاك نضيفه كده الكيكه، استوت من جوه وبتبقى جميله. طبعا بنهدي عليها طبعا الفرن خالص خالص خالص، وبنسيبها نقفل على الفرن كده نص ساعة، ساعة نص ساعة أو 25 دقيقة، بتكون الكيكة استوت، هتكون استوت معانا يعني. طبعا احط عليها الصوص الشوكولاتة زي ما انتوا شايفين كده، هفردها عليها. هغرقها كده بالصوص لان ريان بيحبها جدا كده. دي هتتاكل من غير شاي، او ممكن برضو تاكلها بشاي. بس بقى لو هتاكلها بشاي يا ريت ما تكتريش سكر، والحاجة ما بتبقى خفيفة سكر شوية بتبقى مظبوطة، بتبقى حلوة.
بتخليكي تاكلي منها كتير. بحبكم في الله. يا رب يديمكم نعمة في حياتي، ما تحرمش منكم ابدا. طبعا الافشخانات والحاجات اللي رهف حطها دي حاجات تورته. هي حطوها، ما بقول لكم الكيكه نافشه وحلوه. جابت حاجات تزيين كده من التلاجة وزينت وش الكيك. يا رب دايما اكون خفيفه على قلبكم، يا رب اكون بفيدكم لو بمعلومه بسيطه. ما تملوش مني ولا تزهقوا مني. اللهم امين يا رب العالمين. بحبكم في الله، ربنا يديمكم نعمه في حياتي. واشوفكم دايما في فرح وسعاده. اللهم امين يا رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.